قلت من ديرتي بكتب عن أهل المرجلة، بكتب من الإبداع واشعلها بنار. نحنا تعز أهل الكرم والقبيلة، ونحن الشرف والعز فينا باختصار. نحنا عيال الحرب وقت المشكلة، ونحنا بوقت الحرب ما نقبل حوار. سجل دخولي واستعد للمشكلة، لابد ما نولع على الأعداء نار. ومن قالنا بالشر با نستقبله، تستقبله وسط المعابر نار. نار الحرب وقبح عندنا نتناوله. من قالنا بالحرب نبدأ بالحصار، من بعدها باب المعارك ندخله، نشعل عليها نار بعد الانفجار. هيباتنا وسط المعارك مذهلة، قال هيباتنا وسط المعارك مذهلة. ويهابنا كل الخصوم من المسار، نقدم قدم للي جاب المهزلة، قدم قدم نشبه ثقيلة العيار، نقدم فقط للخصم لما نقتله، من يدنا أقسم بربي لا فرار. قال نهجم فقط للخصم لما نقتله، من يدنا أقسم بربي لا فرار. ومن قالنا بالطيب تستقبله، جوف المعابر نار حيا للديار، نفتح له الديوان بعدها يدخله، يا مرحبا مليون ما حنا القطار.